شو مخبيين علي؟ ايه شو بدنا نخبي عليكي يا بعدي؟ مين هي عمو؟ مين هي عمو؟ عم يقرب علي، عم يقرب علي يا عمو، عم يقرب علي، عم يقرب علي، عم يقرب علي. لك شو صاير للبنت؟ راكبها جني، بعيدا عنك راكبها جني. جني؟ عم يقرب علي يا عمو، عم يقرب. فضايل قل هو الله احد، وليه على قامتي صايرة مثل المجانين؟ لا يو شو مجنونة، عم قلك راكبها جني. خلص امي خلص، هدي حالك، الله يرضى عليك. بخاطرك. تفضلي. ان شاء الله بتعيش هالايدين. خليكي على طول تجي. كل يوم بمر لعندك وببصر لك. ليكي لا تنسي تتاكدي من الحجاج مشان ما ينسرقوا. وليه على قامتي خوفتيني؟ هلا بدي ضبهم منيح. ايه ضبيهم كثير منيح. خاطرك. مع السلامة، الله معك. من شان الله بعد عني، من شان الله بعد عني، من شان الله. لا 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 لا. وليه؟ الله خبيني، من شان الله بعد عني. روحي عني، شو هذا اللي رايحين على بالمرة؟ من شان الله خبيني يا مرت عمي. لك بعدي عني يا عمي، هي شيطني يا عمي، شيطني يا عمي، شيطني. قولي على قامتي، قولي على قامتي، سرقوا الاوراق. اسمعي يا عواطف، كلمتين ما في غيرهم، أنا ما باخذ لابني وحدة مجنونة. ابن ناقص منك ومن ابنك. ايوه هذا الحكي إلي يا عواطف؟ ايه ستي إلك، وأحمد ما عندك طبخي. ماشي نتواجه. واكلي حمى عليك يا بنتي، واكلي حمى عليك.